السلام عليكم. سفارة في العمارة والسفير في الاسانسير، بوداوي في نيس والغتبه في les coulisses. هشام بوداوي c'est un jeune Algérien de 21 ans، ربي فتح عليه، signé un contrat professionnel في l'étranger وداوه كرعيه parce que يعرف يلعب بالبوله، حتى واحد ما صدق عليه، au contraire الناس كلاو معاه. خير من اللي يروح لكم في بوطي، هذا راح بالقدر، راح بالقدر، تحتمت عليه وين يليق له honorer ال contrat تاعه، يروح يلعب مع l'équipe تاعه في بير شبعه في soi-disant في اسرائيل. الناس ناضوا له، مشي حق عليه منه، ما يسواش، ما يمثلنيش، ما يمثلكش انت وراه يلعب بالبوله. كدا منا ملهيه كاع الاخفاقات وكاع الانهزامات وكاع les échecs تاع الامة العربية الاسلامية بغيت تحصلوها في ولدنا خاطئ مسكين، il n'a rien à voir في ال politique. هذا يلعب بالبوله، ما تضلوش تحصلوا فيه الصوالح اللي انتم خسرتوا فيهم 80 عام تهضروا اجتماعات في الجامعة العربيه. Il a suffi deux tweets من عند دونالد ترامب، Maroc Israël، c'est bon، قضي الامر. وبغيت تحصلوا انتم كل شيء في هذا بوداوي مسكين. هذا c'est un jeune يا هي الرب، pour une fois ولدنا، واحد من ولادنا نجح وصدقت له، كاع جيتو contre عليه. والله العظيم الى عيب، والله العظيم الى عيب. ما تبغوش اللي ينجح، toujours ديروا les bâtons dans les roues للناس، باغي تحطموا. حنا غبرنا، باغي تزيدوا même ولادنا. بوداوي شاد لكم الرب، ما كاش يخرجكم في la Coupe d'Afrique. كنتوا تضلوا الليل كون ونهار ما طويتوا بال fumigène وما عارفوا الغناء وفرحانين. هو il a contribué في ديك الفرحة تاعكم، هكا تردوا له الخير تاعه. ويجيك رئيس حزب الرب مقري. انا je n'ai rien à voir في هذه السياسه، mais بصح c'est dommage تقول لي سفاله وخيانه. هذه خيانه، هذا ولدنا سي مقري، هذا ولدنا. Au lieu باش انت تدعمه وتسانده وت encourager ه وتدافع عليه، même لو كان غلط، توصف هذا الشيء بالخيانه. انا استعرب بك، روح قولها لمحمد بن سلمان اللي le mois passé في la ville السعودية تاع نيوم جديدة استقبل نتنياهو. قولها لولاد زايد تاع الامارات اللي خرجوا لكم في العيب direct. قولها لهادو خيانه، مشي لهذا. هذا غريان صغير يعرف يلعب بالبوله، هذا ولدنا ما تروحولاش. ويجيك بنقرينه قال لهم هذه معصيه. تاعش هذه معصية خويا؟ وين راهي le caractère officiel اللي هو عنده؟ تقول لي على ال passeport، راك باغي يبدل nationalité ويدير passeport واحد اخر، هكا تفرح هكا ودير الشحم في عينيك، هكا تفرح من سي بنقرينه. تا كنت تقول لنا باللي ولدي بغا يسني مع برشلونه. انا ولدك نتمنى له النجاح parce que ما نعرفاش مسكين، بصح باغي نسقسيك، ايا لو كان ولدك سنيا في برشلونة وتحتمت طاحت la partie برشلونة مع تل افيف، باغي تقول لي باللي ما يروحش؟ برك انا ملهف، اقسم بالله تلقى لها فتوى وتقول باللي normal وما كان والو. جاتكم في هذا البشاري مسكين، هذا ولدنا وخونا. وكاين وحدين سبحان الله يا الرب، قال له لو كان جا راجل لو كان بليسا روحه باش ما يروحش. هكا ياك يبليسي روحه باش ما يروحش. واحد قال له لا، لو كان جا مارق، قال له لو كان provoqua الحمراء في الماتش اللي فات باش ما يدوش. انت راك حاسبهم من وايا ياكلوا من ودنيهم، ما ماكش عارف باللي غادي يعاقبوه، تعاقبه la FIFA وتعاقبه اليوفا. هكا راهم باغي له. من بعد يجي هنايا يتجرجر. والله العظيم يا ابو داوي دير عليهم، غادي تولي هنا تتجرجر وتلعب في السطا تاع التيف ويقتلك الحريق ويقايسوك بالحجره، ويجي ولو كان تعطي بينارتي غادي يجبدوا لك الوالدة والوالدين ويعايروهم لك، ومن تخرج من السطاد تقعد داير كيما هكا باش ما تضربكش الحجره. اقعد وين راك، رئيس قتلك. والله يعطيك الصحه، غير زيد تفرحنا يا ولدي. يا سي بوداوي، ما تسمعش الهضره، راك مسني contrat professionnel. هادو راهم يهضروا قلال، la majorité silencieuse. والله العظيم لا راهي معاك، parce que ما راهيش شايفه كاع هذه القضية تاع الخيانه. هي راهي فرحانة بيك، حنا رانا فرحانين بيك. شداك تدل تقول لهم باللي انا راني مع الاخرى ومنا، ما تقولش، العبوا صاي. انا نقول ولدي حاجه، شوف، شد في دينك، دير بلادك في قلبك، كونك راجل و à l'avant، قدم القدام وفرحنا وفرحنا الا كنت خويا يا سي بوداوي، والعب normal وما على بالك حتى واحد. شفتوا له مسكين النفسية تاعه، جاي يفرح فرحه بكيتوه. هو حاسب غادي تفتخروا به، ساعة بكيتوه. والله العظيم لا عيب. وانا نولي لجماعة بشار. يا بشار، انا نعرف حاجة على بشار، والله لا نبغي بشار. بشار بلاد الزعامه وبلاد les sages وبلاد الشيوخ وبلاد اللي يحصلها. هذا حمر لكم وجوهكم ولدكم باش تدافعوا عليه، normalement تساندوه. كاين وحدين فيكم شفتوا في les vidéos يا الرب يعايروا فيه، تتعاير بوداوي، تعاير بوداوي. والله العظيم لا عيب عليكم، وراكم الدينا دوك رانا نحصلوا في البزوز، بز مسكين صغير بوداوي رانا نحصلوا فيه. شوف بوداوي، قلت لك انا حافظ لي على دينك. دير بلادك في قلبك، كونك راجل، راك في نيس، عيش وربي الريش، عيش وربي الريش، وقفز ودير وجا وروح ودور في le monde وتلاقى مع الناس وهدر مع الناس وخلي عقلك يكبر. هادو غادي يغروا بيك، ما تتصنت لهمش. كمل وحنا رانا فرحانين بيك، وقولها كاع جماعتك تاع l'équipe nationale، والله لا نبغوكم ورانا فرحانين بكم، وكملوا وزيدوا، راكم مشرفينا. ماذا بيا توصلوها لهذه بداوي، هاد البوداوي، هذه la vidéo. تعرف علاش؟ parce que والله لا مسكين راه غايدني، بكيتوه، والله لا بكيتوه. كي غادي يشوفها غادي يعرف بلي الناس راهم معاه ويزجا. روح ولدي، الله يعطيك الصحة والله يسجي لك الجنان. ويا الوالدة تاع بوداوي ويا الوالد تاعه، الله يطول اعماركم والله يعطيكم الصحة، وجبتوا لنا مفخرة، ما تحشموش. وخوه اللي راه يهضر يقول لك من ما تهضرش تا خوه، ما تهضرش parce que خوك ما غلطش، خوك ما غلطش. Vive l'Algérie، vive l'Algérie. وخوك ما غلطش. تقول على كيف كي بغيتوني ما تنرفاش، تقول نهضر بلينا c'est normal. والله لا قلبي ياكلني، pour une fois واحد نجح نجو contre عليه. كاع المشاكل تاعنا نحصلوهم في un jeune مسكين رئيس قتله. تحيا بوداوي اليوم وغدوه. السلام عليكم.